بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. ما شاء الله. وما ذلك على الله بعزيز. ما شاء الله. وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى. سبحان الله سبحان الله. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. سبحان الله. وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. وإن تدعو مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور. ما شاء الله. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور. وما يستوي الأحياء ولا الأموات. الله الله. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع. وما يستوي الأحياء ولا الأموات. إن الله يسمع من يشاء وما أنت
أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. الله أكبر. إن شاء الله. لا شك لا شك. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. إن أنت إلا نذير. إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. ما شاء الله. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المبين. الله الله الله. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. الله الله الله. ثم أخذت الذين كفروا فكيف
الله أكبر. الله الله إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله الله ما شاء الله. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. الله الله. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. هي حتى مطلع الفجر. الله الله الله. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.